خليل مصطفى من قبيلة بني مسكين مبروش قليم السطات. هذا مدي مرتبة أول جائزة في المغرب على صعيد الوطن السنة الماضية وهذه السنة هذه. هذا الوزن ديالو 165 كيلو. هو يأكل بسواد وينظر بسواد ويمشي على سواد. لا هذا كسيبة ديالي الزايد عندي في الكوري. أنا كنعطيهم العلف الشعير والنخالة والذرة مقرشنة. هذا هو العلف ديالهم وكيسرحوا. هو ما ربحش غير الخروف الحولي وربح الخروف ربحت النعجة والحولية. بربعة بهم حنا خدينا الجائزة الكبرى في المغرب. لا الزردة هذيك ضروري. أنا كندير لهم العراسية. هذا عطاوني فيه 7 ملايين ولكن ما نبيعوا لا ب7 ولا ب10. هذا يبقى لي تحسين النسل السلالة، كيخلي لي الخرفان، كيخلي لي الحوالة، كيخلي لي الحوليات. هذا هو علاش ما نبيعوش. الزين ديالو والقرون ديالو مزوقين وفيه جميع المواصفات ديال السردي ما يتباعش. الخرفان ولادو كنبيعوهم حتى ل 3 ملايين 4. العيد هذا ما كيخليش العيد، كاينين اخرين اللي كيخليو العيد 7000 درهم 6000 درهم 5000 درهم على الحجم ديالو على الوزن ديالو. في العالم ماشي غير في المغرب، في العالم السردي كيخرج من بني مسكين. هو سلالة من الجدود وهو خالق السردي في المغرب في المنطقة ديال بني مسكين البروش. هذا ما عنده ثمن، ما عنده حتى ثمن. ولا بغيت نبيعو غادي نبيعو لشي فحال اللي يكون غادي يكسب به وينتج منه تا هو الولاد، غادي نبيعو ليه بواحد 7 ملايين 6. غادي نصبر معاه لانه كساب تا هو غادي يشتغل منه. خليت الخلفاء هادو ما نخلي، ما انا ما كنبيع شي حاجه حتى كنخليه خليفه منها الا لا قدر الله عليه الموت ولا شي حاجه.